أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. अरबी मकाला है मुमय्यज़ातुल उसरतिल क़ासिमिया पेश करने के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं जनाब मौलाना मोहम्मद इरशाद साहब क़ासिमी, दिल्ली यूनिवर्सिटी, दिल्ली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअद। या हज़रत रईसिल हफ़ला सामिईन अल-किराम, أنا أريد أن أبدأ مقالتي بتحية السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل بداية مقالتي أحب أن أقدم هدية التشكر والامتنان أمام حضرة رئيس الجامعة الإسلامية دار العلوم وقف بديوان الشيخ محمد سفيان القاسمي حفظه الله، ومدير حجة الإسلام الأكاديمية الدكتور محمد شكيب القاسمي، وجميع أساتذة الجامعة. وعنوان مقالتي مميزات الأسرة القاسمية. كما علمتم إن الأسرة الميمونة التي ولد فيها الشيخ الملقب بخطيب الإسلام محمد سالم القاسمي رحمه الله هي أسرة قاسمية لعبت دورا بارزا وبذلت جهودا مضنية وسعيا ناجحا في الحفاظ على الإسلام والمسلمين والتراث الإسلامي والحضارة الإسلامية في شبه القارة الهندية. ولا يمكن لأي مؤرخ أن يؤلف تاريخ الإسلام للهند بدون ذكر الأسرة القاسمية السعيدة. كثيرا ما نحن نشاهد أن خدمة أسرة تنحصر في مجال واحد فقط ولا مكان لها في مجال آخر، ولكن الأسرة القاسمية هي أسرة واحدة كانت تقوم بخدمات جليلة في مجالات عديدة ومتنوعة كمجال التدريس والخطابة والتأليف والمناظرة والسلوك والإرشاد ومجال الكفاح ضد الاحتلال البريطاني. وهذا مزايا عديدة تمتاز بها الأسرة القاسمية من جميع الأسر. يكون الإمام قاسم النانوتوي طاب الله ثراه مبدأ الأسرة القاسمية الذي بذر حب العلم والعرفان وأرشدها إلى الأفكار العالية ومناهج الدعوة والإرشاد التي تمتاز بها هذه الأسرة. وأقدم أمامكم فيما يلي بعض مميزات هذه الأسرة. الميزة الأولى التعمق في العلوم الإسلامية. إن الميزة الأولى للأسرة القاسمية التي تفوقها على الأسر الأخرى هي تعمق في العلوم الإسلامية، ولا يمكن لأية أسرة أن تقدم نظيره مثل الأسرة القاسمية. وهذه الأسرة لعبت دورا فاخما لإحياء العلوم الإسلامية في الهند وترويجها، حتى ليست العلوم الإسلامية في أقطار الهند إلا مستفادة بهذه الأسرة مباشرة أو غير مباشر. الميزة الثانية مكارم الأخلاق من التواضع والحلم. إن الأخلاق الفاضلة الطيبة الحسنة صفة ممدوحة يتحلى بها الإنسان لتحسن شخصيته. هنا أقدم نموذجا من الأخلاق الفاضلة لأسرة القاسمية التي تدل إلى أنها متحلية بهذا الوصف، طبيعية لا مفاخرة وتظاهرة. إن النموذج الأولى للأخلاق الفاضلة وجدناها إلا أحيانا عندما وقعت كارثة. هو نموذج لم يسجله التاريخ إلا أحيانا عندما وقعت حادثة عزل الشيخ محمد طيب عن رئاسة دار العلوم. هذه حادثة عظيمة للشخص الذي زين منصب الرئاسة للجامعة الإسلامية دار العلوم بديوبند أكثر من 50 عاما. إن كان شخص آخر سواه، هنا أترك أشياء كثيرة، أذكر فقط المميزات. الميزة الرابعة الاستغناء والزهد عن الدنيا.
الميزة الخامسة رحابة الصدر وانفتاح الفكر. الميزة السادسة التواصل العلمي جيلا بعد جيل. في النهاية نحن ندعو أن الله تعالى يدوم فيوض الأسرة القاسمية ويطول أغصانها إلى أنحاء العالم ويوفقنا أن نستفيد من هذه الأسرة. جزاكم الله خير وأحسن الجزاء لحسن استماعكم. أنا العبد الذي كسب